السلام عليكم، أهلا بكم متابعينا بفيديو جديد على قناة برو سايبر تاك. هالفيديو راح يكون تكملة لفيديو كنت مبلشه، واللي من خلاله قلنا بدنا نطلع باسورد الواي فاي. فبتمنى تكونوا حضرتوا حتى تعرفوا ليش عم نعمل هالخطوات وليش عم نعملها بهالطريقة. وهون كمان طفيت، شلت الكيبل، عملت ديسكونكت للكيبل، وأكيد بدنا نعمل كونكت للنتورك أدابتر مثل ما قلنا. وهلأ خليني أفرجيكم طريقة تانية لنعمل انترفيس بالمونيتور مود. هديك الطريقة فرجتكم إياها حتى نشوف هالكوماند كيف بتشتغل بالتفصيل، وهيك بتكونوا فهمتوا الموضوع أكتر. الكوماند هي airmon -ng start wlan 0. وأكيد صرنا لازم نعرف كيف نطلع الانترفيس، صرنا عاملينها كتير قبل من خلال ال if config. هلأ إذا عملنا airmon -ng start wlan 0 هيدي بتعملنا ال WLAN 0 مونيتور مود دغري بدون ما نضطر نطفي الانترفيس ونشتغل فيها. ومثل ما قلنا من بعد ما نعملها مونيتور مود لازم نعمل كل للبروسيس. وهون هو قايلنا اصلا نكتب نعمل ران هالكوماند فرجيتكم اياه بالفيديو اللي قبلها كمان. هيدي بتعمل كل للبروسيس نتورك مانجر. وهلا من بعد ما صارت مونيتور مود حتى نتأكد قلت لكم شو هي الكوماند اللي هي iwconfig. بتمنى تكونوا عم تحضروا كل شي فيديوهات بالترتيب حتى ما تلاقوا صعوبة. هاي شفناها صارت مود مونيتور. هلا صار فينا نبلش نعمل سكان للشبكة ونشوف شو في حدنا راوترات. حتى نسوي هالشي بدنا نعرف اسم الانترفيس اللي عملناها مونيتور مود، واللي هي هي WLAN 0 فبنكتب aerodump -ng ونحط حدا اسم الانترفيس للمونيتور مود. وهيك بتكون عم تعمل سكان وعم بتشوف شو في حدنا واي فاي موجودين. وهون هو هاي التبي لينك اللي بدنا نعمل عليه اتاك ونطلع له الباسورد. هون مثل ما شايفين بحط لنا نوع السكيورتي. كل راوتر او كل واي فاي عنده بي اس اس اي دي خاصة، ما في 2 راوتر عندهم نفس البي اس اس اي دي. وعندنا هيدي مشتغلة عم تشتغل على الشانل 7. حتى نعمل عليها اتاك نفتح تيرمينال جديد. هون مثل ما شايفين هون في عنا كلاينت. حتى نعرف الكلاينت على اي واي فاي موصولة نحن مثل ما قلنا نطلع على البي اس اس اي دي اللي هو بيميز الراوتر. هون بنشوف عنا الاي 0 بتبلش عنا يعني هالكلاينت، وعنا هون كلاينت وهالبي اس اس اي دي او الماك للكلاينت المتصل بهاي يعني متصل بالتبي لينك. هلا حتى نعمل اتاك على التبي لينك اول شي بنعمل كنترول سي هون لنوقف سكان. بنرجع بنعمل ايرودام -ng بنحدد البي اس اس اي دي بناخده من هون عشان نعمل له كوبي احسن ما نتعذب بكتابته. بنرجع نحدد الشانل اللي قلنا عنها وهي الشانل 7. وهلا الداتا اللي عم ياخده ويجمعها بدنا نجمعها بفايل. هاي الفايل راح سميه تيست. نعمل رايت او بنسميه على اسم المكنة اللي هي بسميها تبي. واكيد اذا عملنا ران هون راح يعطينا ايرور لانه لازم نحدد الانترفيس اللي عم نستخدمها كمونيتور مود اللي هي WLAN 0 مود. بنكبس انتر. فهون اذا بنشوف عم بجمع داتا، وهو هن الكلاينت اللي لاقطين من المكنة من التبي لينك. الداتا عم تتجمع هون بطريقة بطيئة، فحتى مثل ما قلنا نحن لازم نضغط على الشبكة حتى تصير تبعت باكيت وتتكرر الاي في لنقدر نطلع الباسورد. بنفتح تيرمينال جديد بنعمل airplay -ng حتى نجبر الراوتر يطلع داتا زيادة. بدنا نعمل شيء اسمه fake authentication، وهو اتصال وهمي بالراوتر نوهمه انه نحن متصلين حتى تصير تبعت لنا داتا ونصير نبعت لها داتا. فهون الداتا بتزيد بس نحن مش لاقطين من المكنة، فنحن بس بنوهمها انه نحن لاقطين.
حتى نزيد الداتا. بنعمل هالشي بالكومند اللي هي airplay-ng، والارجيومنت هي fake authentication. وهون بنحدد له كل قد ايه لازم يعمل اتصال وهمي. انا رح حدد له كل دقيقة، يعني فينا نحط له كل 60 ثانية. بنرجع بنحط الارجيومنت اللي هي -a، وبنحط الراوتر اللي عم نعمل عليه اتاك اللي هي البي اس اس اي دي. وهنرجع نحدد له من وين بده يطلع الريكوست. الريكوست بده يطلع من خلال الانترفيس اللي احنا عم نستخدمه. -h هون بنحط الانترفيس اللي احنا عم نستخدمه. من وين بنجيب الانترفيس؟ اكيد صار لازم نعرفها من خلال الاي اف config. بدنا ناخد الماك للانترفيس. الماك هي عبارة عن 6 او اول 6 اوكتير، وبنشيل محل الداش بنحط نقطتين. وطبعا ما ننسى WLAN0 مود. هون بنحط سبيس. هاي اللي بتعملنا اتصال وهمي. من بعد الاتصال الوهمي لازم نفتح تيرمينال جديد. من بعد الاتصال الوهمي لازم نجبرها تبعت كتير باكيت. الكوماند هي كتير شبيهة لهي بس بيختلف الارجيومنت. هي كمان airplay-ng، والارجيومنت هون arp replay. هون ما بتاخد ارجيومنت. هلا هون محل الاي بيصير بي. بناخد الماك، وهون هيك بتضلها -h، وبناخد هاي. عم باخدها وحدة وحدة لأنه إذا أخدتها مع بعضها بتعمل ران للكوماند دغري، ونحن ما بدنا. نحن لازم نعمل ران للفيك اوثنتيكيشن، نرجع نعمل ران حتى نجمع داتا. يعني هلا هون صار عنا 278 باكيت اخدها هون. نعمل فيك اوثنتيكيشن. مفروض الماك اللي نحن عم نستخدمها تبين هون من بعد الاوثنتيكيشن، ونرجع نبعت داتا. فخلينا نجرب. مثل ما شفنا هون زادت، وهون نبلش نبعت داتا. وهلأ بنلاحظ هون انه الداتا عم بتزيد بعدد كتير سريع. دغري بتزيد الداتا. هون بدنا نحاول نجمع اكتر من 10,000 باكيت حتى تصير العملية اسرع بكتير. انا لاحظت انه فوق 12,000 بصير الواب دغري بتطلع اسرع، فبننطرها لتصير فوق 12,000 هون او بحدود 12,000. اعمل بوز للفيديو ونرجع بنشوف شو بيصير معنا. وانا هلا جمعت 17,000 باكت تقريبا. صار فيها نعمل كراك للباسورد. نفتح تيرمينال جديد وبنعمل، نحن عملنا سيف، يعني عملنا رايت، سميناها تبة. بنعمل الاس، بتبين التبة هون. هي التبة نحن رح نستخدم، رح يكون في عنا اكتر من تبة. نحن بنستخدم اللي هي بتنتهي بالدوت كاب. نعمل حتى نعمل كراك للباسورد، نعمل air crack -ng، ونحط حدا الاسم التبة اللي بدنا اياها اللي هي الراوتر، ونكبس. وبس من بعد ما نحطها هي هون تحفظت هون. اكيد لازم مفروض تكونوا صرتوا تعرفوا لينزلوا هون الفايلات اللي نحن عملناهم، لانه نحن فاتحين التيرمينال هون. محل ما فاتحين التيرمينال بينزلوا هن. وبنكبس انتر. وشفتوا كيف كل ما تجمعوا داتا كل ما افضل. هون عم بيقلنا انه جرب 15 باسورد. انا الباسورد اللي حاطه هو تيست. هلا بنعمل كونكت حتى نتاكد منه، حتتاكدوا انه مزبوط. وهون اخذ 17,000 اي في، يعني من خلال 17,000 اي في قدر يطلع الباسورد. فمن هيك مش لازم نستخدم سيكوريتي واب كباسورد لواي فاي.
لأنه مثل ما شايفين قد ما كان الباسورد، هالباسورد صحيح صغير بس كله نفس الطريقة، ومن خلال الاي في قادرين نطلع حيلا باسورد. ومثل ما شايفين طلع هون بأقل من ثانية، بس كبست انتر طلع الباسورد، فمش لازم نستخدمه. فالسكيورتي الويب مش لازم نستخدمها أبدا. وهيك بكون طلع الباسورد. وهلا لحتى تتأكدوا انه هو الباسورد المضبوط، فينا نوقف كل شي اللي هو هلا عنا هون باسورد تيست مع 2 تي، نوقف كل شي، وفينا نشيل النتورك ادابتر ونرجع نرجعها، نحط ديفايسز، نرجع نعمل له كونكت. يمكن تاخد وقت اكتر بهيدي الحالة، بس اذا اخذت وقت اكتر اعملوا ريستارت للكالي بيمشي الحال. لانه النتورك مانجر نحن مثل ما قلنا عملنا كل البروسيس تبع النتورك، فبننطرها ترجع تقلع. هون بعد ما بينت، خلينا نعمل ريستارت للكالي. هيك بتكون اسرع. وهلا من بعد عملنا ريستارت للكالي، فينا نفوت الديفايسز نتأكد انه النتورك ادابتر موصولة، وفينا نشوفها من هون. فينا نعمل سيلكت للنتورك ونعمل له سيلكت. بس انا ما بحب استخدم النتورك ادابتر مع الفيرتشوال بوكس للصراحة، لانه بتعملنا كتير مشاكل وبحسها بطيئة. خلينا نجربها من هون. في عنا هاي التبي لينك هوت كونكت، نجرب الباسورد مثل ما قلنا تيست، تأكد منه مظبوط، نيكست. مش مثل ما شفنا connected. كنت حابب فرجيكم كيف بينزلوا كيف بينزلوا الكالي حد الويندوز. فينا نستخدم نتورك ساعتها نتورك ادابتر، وبيعطينا نتائج احسن وما بتفصل. فحتى نطلع باسورد الواي فاي، يعني هي معتمدة على كتير اشياء. بتعتمد على سرعة الكمبيوتر، على قوة السي بي يو، بتعتمد على النتورك ادابتر اللي معنا، حسب قد ايه بطلع لنا داتا، بتعتمد على عدد الكلاينت اللي عاملين كونكت على الراوتر. كل ما يكون في كلاينت اكتر كل ما نجمع داتا اكتر. فكل هالشي بيأثر على عملية تطليع الباسورد. ولأنه عم نشغل فيرتشوال بوكس يمكن ما تزبط معكم من أول مرة، فمضطرين تعيدوها أكتر من مرة. وفي حال الإعادة أنا بنصحكم تعملوا ريستارت للكالي وترجعوا تجربوا من أول وجديد حتى تزبط معكم. فهي لأنه من فيرتشوال بوكس ما بتزبط على طول، فمن هيك أنا ما بفضل استخدمها. كمان نطلع باسورد الواي فاي، وطبعا وأكيد بس عم نجرب على واي فاي عنا، مش على واي فاي حدا تاني. فما تأذوا حدا. وإذا كان الشرح منيح دعموني بلايك، وإذا عندكم مشاكل أو شي اكتبولي بكومنت، وإذا مش مشتركين اشتركوا وفعلوا زر الجرس. وبشوفكم بفيديو تاني إن شاء الله.